هنا باش نزيد دراب كينغ، نزيد نقولها ونعاودها، دراب كينغ مش انايا شخصيا ما عنديش معاه مشكل، راك شايف. بصح ملي خرجت تراب داكس وقاس 30 مليون ولات عنده l'audience كدا ولا معروف، ولينا غير صح عيدك صح عيدك، مع كان يجوز ليا، راك فاهم. الراب ما تلاقيتوش. غير صح عيدك صح عيدك، وفي الراب نهار سحقيتو، نهار l'urgence، راك شايف، نهار اللي صح طحت في الشدة. الو بنيت هنايا لا مع الاول طالب داك ديما ساهم نسموها غوستان طومي. قلت له يا خويا واش نديرو طالب داك ولا غوستان طومي؟ قلت له لازم دوكا، قلت له نحطها في chaîne يوتيوب فارغة، قلت له ال retour ديالي، قلت له نحطها في chaîne يوتيوب فارغة، قلت له واش طلع لي شوية، قلت له شنو نباني، قال لي مازال، قال لي كدا عندي programme، وكان حبس عندي programme وكدا راني مشغول، والله راه كي العسل، والله ما ديق لي منو ما والو. ضاقت لي منو كي قال لي لازم تعاود تخدم انت تاني، تخدم على روحك وطلع شوية في ال niveau وطلع l'audience، طلع ال niveau يا خويا. ال niveau طالع، او niveau طالع من بكري. انا لو كان ما عنديش ال niveau كيما راك تهضر وكان ما كنتش ما كنتش درت par exemple مع انسان كبير ولا عندك اسم في الراب. خو انا ال deuxième اللي درت معاه feat الاول ديدين، ديدين représente وليد الصحبة.